والله بصي، هو اول حاجه ربنا المعين، ربنا هو اللي بيعينه بالذات مع الستات اللي هم ايه، بتكون يعني شالت المسؤوليه بدري بعد وفاه جوزها، او اي ست عامه شايله المسؤوليه. دي بقى تتبيله الجمبري بقى اللي بتخلي العجوز مفتري. تاكل الجمبري من هنا وتقوم ضربي شارع بحاله، شارع بحاله تضربيه. عباره عن توم وليمون وكمون وكزبره وملح وتوابل. وهنا دي زي ما قلنا التلحيسه بتاعت السمك. والله بصي، هو اول حاجه ربنا المعين، ربنا هو اللي بيعينه بالذات مع الستات اللي هم ايه، بتكون يعني شالت المسؤوليه بدري بعد وفاه جوزها، او اي ست عامه شايله المسؤوليه. انا ببدا يومي هنا، باجي هنا الساعه 2 الظهر. ولادي بيجي يشتغلوا معايا. بفضل شغاله لغايه الساعه 10 بالليل، ومن 10 بالليل بروح بقى بيتي، بقى اقعد بقى اشوف لهم طلباتهم، اعمل لهم حاجاتهم في بيتهم وهكذا يعني. وفي العيد شغالين برضو الحمد لله، وفي رمضان برضو الحمد لله شغالين، ربنا بيقدر يعني بيتهم الحمد لله. قولي لي ايه الموقف الصعب اللي عدى عليكي حسيتي ان انت مش عارفه تتصرفي فيه لوحدك، او حسيتي ان انت خلاص مش قادره تكملي؟ والله الموقف كتير، مش مواقف صعبه بس، المواقف كتير يعني. انا الحمد لله تعرضت لكل حاجه تتخيليها، بس زي ما قلت لحضرتك الحمد لله ربنا بيقدر. قولي لنا كده عشان الستات اللي سامعاكي يعرفوا ان مفيش حاجه بتيجي بالسهل. بصي والله وقفه سوق صعبه، ومفيش سند ومفيش معين غير ربنا، هو ده بيبقى صعب شويه. فالمواقف كانت كتيره يعني، مشاكل والدنيا كانت متظبطه معايا، بس مفيش داعي اخش في التفاصيل يعني عشان هنجرح في ناس، فمفيش داعي. مفيش داعي. بس بتعدي بالمواقف ازاي؟ ده اللي احنا عايزين نركز عليه بقى. انا بعدي في المواقف بشغلي، وان انا ببص لحاجه عيالي، وببص ان مفيش حد يقرب منها، واكبر. ما اقللش من المكان ولا اقلل من عيالي، ده انا بالعكس اوصل لعيالي في التعليم اللي هم عايزينه، واقفه في محلي وواقفه في شغلي وكده يعني، فاهماني؟ هاتي قولي لي بقى اكتر تعليق بتيجي على الاكل بتاعك، يعني حد قال لك تعليق على الاكل بتاعك؟ والله العظيم وكل الناس بتقول الاكل بتاعك زي الشهر يعني، الحمد لله والله يعني. مفيش حد بياكل عندنا هنا، لو منين بيرجع لنا تاني في اخر الدنيا، خد يا احمد، بيرجع لنا تاني.